بص يا صاحبي، انا جايب لك ملخص انمي كامل في ساعه تقريبا، وعاوز اعرفك ان الانمي جامد. القصه دمار ومفيش اي حد عمل الانمي ده قبل كده، وصدقني لو ركزت في البدايه هتستمتع في النهايه. فركز معايا ويلا بينا نشوف ايه الحكايه. تخيل معايا تكون مجرد طالب ثانويه وحياتك ممله على الاخر، لحد ما في يوم تنتقل لعالم تاني. لو مش بس كده، ده انت تبقى اقوى شخص في العالم ده، وعندك قوه ملك الشياطين، واحلى بنت شفتها في حياتك تحب. تخيلت؟ طب يلا بينا نبدا الحكايه. ده هو تايتشي، عيل غلبان عايش في المدينه، ودي صديقته رين بتحبه بس مش معرفه. وفي يوم عادي زي اي يوم كانوا متوجهين هما الاثنين للمدرسه، بس فجاه بيظهر تحتهم بوابه سحريه غريبه، وبعدها بنشوف حاكمه العالم التاني وبنعرف ان هي اللي بتعمل كده. ولكن فجاه وهي بتعمل طقوس الاستدعاء بيظهر شخص غريب من وراهم، وبيطعن المساعد بتاعها، وبيكون خلاص هيطعن الحاكمه، بس المساعد بتاعها بيقوم وبينقذها في اخر لحظه، وبيطعن الدخيل، والحاكمه بتلاقي ان البوابه خلاص اتفعلت. نرجع تاني بقى لبطلنا تايتشي، واللي كان مصدوم من البوابه السحريه او مش عارف هي ايه، وبيقول انها شبه الاساطير. وفجاه البوابه بتلف حواليهم هما الاثنين. تايتشي بيحاول يقنع رين انها تجري، بس البت بتتمسك بيه ومش بترضى تسيبه، وبوم بيختفوا من المكان اللي هما فيه. واول ما بيفتحوا عينيهم بيتفاجئوا المكان، ايوه هما الاثنين انتقلوا لعالم تاني. تايتشي بيروح يطمن على رين بسرعه، واول ما بيمسك ايديها بتتحرق جدا، وبعدها بتقوم. وبيقرروا هما الاثنين يدوروا على اي حد يساعدهم. وفجاه هما ماشيين بيظهر قدامهم وحش عملاق، والاثنين بيخافوا جدا من منظره وحجمه الكبير، وبوم بيهجم عليهم. وفي اخر لحظه تايتشي بيقدر ينقذ رين، وبيقول لها اهربي بسرعه، اهربي اهربي وانا هشتت الوحش ده. البت بترفض، بس تايتشي مش بيسمع كلامه وبيجري على الوحش وبيحاول يشتته عشان رين تهرب. الله عليك يا تايتشي، والله طلعت رجوله. فالرجال يكونون في وقت الازمات. ما علينا من الحكم دي. نرجع تاني لبطلنا تايتشي، واللي بيجري على الوحش باقصى سرعته، وبيرمي عليه صخره، وطبعا الصخره ولا بتاثر في الوحش، وبيهجم على تايتشي بكل غباء. بس فجاه بيجي شخص بيستعمل سحر الهواء القاطع وبيقضي على الحصان، لكن الحصان مش بيموت وبيرجع يهجم من تاني. وفي اخر لحظه شخص بيظهر من العشب وبيضرب عليهم سهم وبيقتله. طبعا تايتشي بيكون مصدوم، واللي بيزيد صدمته لما بيلاقي بنت ظهرت فجاه كده، ويبدو انها تبع الاثنين دول. وبوم بتستعمل سحر النار وبتشوي الحصان، بتحوله لفراخ شاورما حرفيا. وبنعرف ان الاصل على المعضل ده اسمه برده، والبنت الساحره اسمها ميخل، ومطلق السهام اسمه راكل. الفريق بيدمروا الوحش تماما، وفي الوقت ده بطلنا بيدرك ان لازم يبقى قوي علشان خاطر يحمي رين، ولازم هما الاثنين يتاقلموا مع الاجواء، وبعدها يروحوا كلهم يرتاحوا. راكل بيكون مستغرب جدا من لبسهم وبيسالهم عليه، بس تايتشي مش بيجاوب. في اللحظه دي راكل بيقول له براحتك لو مش عاوز تجاوب، بس عامه انت لازم تجيبوا اسلحه عشان ما ينفعش تمشوا بدون اي سلاح، خصوصا ان المنطقه دي زاد فيها عدد الوحوش بشكل كبير في الفتره الاخيره. تايتشي بيلاحظ ان رين مش بتتكلم خالص، ويبدو انها متضايقه من حاجه. وفي الوقت ده تايتشي بيقول لبراده انهم عاوزين يروحوا معاهم اقرب مدينه، فبراده طبعا عشان راجل محترم وابن ناس بيوافق من غير تردد. وبعدها بيناموا كلهم الا رين، واللي بتروح ترتاح في ركن قريب. بطلنا تايتشي بيروح يشوف سبب زعلها منه، بيسالها عن سبب زعلها، وفي البدايه مش بتكون عاوزه تعرفه، بس بعدها بتقول له انت غبي يالا، ازاي تعمل اللي انت عملته ده؟ ازاي تعرض حياتك للخطر قدام الوحش؟ انت عارف انت لو حصل لك حاجه انا كان هيحصل لي ايه؟ انا ما اقدرش اعيش من غيرك. الواد طبعا بيبقى سامع الكلام ده وهو مصدوم. بعدها بيقرب منها وبيقول لها ما تقلقيش، مش هعمل كده تاني، وهنفضل انا وانت دايما مع بعض. والبت بتفرح من الكلام ده جدا. تاني يوم بقى بيتجهوا ناحيه بلده اسبايرو، واول لما بيوصلوا برده بيعرفهم انها بلده على الحدود بتاعه مملكه است، بس رغم كده هي بلده حيويه جدا، وبيعرفهم مكان نقابه المغامرين. تايتشي ورين بيشكروهم، وبعدها كلهم بيفترقوا، وتايتشي بيتوجه ناحيه النقابه مع رين عشان يصبحوا مغامرين ويقدموا في النقابه. وفعلا بيوصلوا على النقابه، وبتقابلهم موظفه الاستقبال، وبتعرفهم كل حاجه، وبتديهم كتاب فيه كل ارشادات. فالاتنين بينصدموا لانهم بيقدروا يقراوا اللغه الغريبه دي. وبعدها الموظفه بتقول لهم انهم دلوقتي لازم يقيسوا قوتهم عن طريق البلوره السحريه دي. وفعلا رين بتحط ايديها، والموظفه بتتجمد من كتر الصدمه، وبتطلب من تايتشي يحط ايده، واول لما بيلمس البلوره بتتكسر. الموظفه بيجي لها ايرور 404 ومش بتكون فاهمه اي حاجه. بتقول لهم لحظه وارجع لكم. بتروح تنادي رئيس النقابه، وده اللي بيصدم كل الموجودين، لان الرئيس مش بيظهر وخلاص، لازم يكون في سبب جامد يخليه يظهر. واول لما بيوصل عندهم بيعرفوا ان اسمه جيراد، وبيقول لهم عشان تنضموا لينا لازم تروحوا مع البنت دي، واللي بالمناسبه اسمها ميورا الملقبه بالسيافه الذهبيه. الاتنين بيقلقوا ده لان رئيس النقابه مش راضي يعرفهم اي حاجه، وبيقول لهم هتعرفوا كل حاجه لما تروحوا مع ميورا. وفعلا بيقرروا يروحوا معاه، وبعدها كلهم بيمشوا. بيوصلوا على بيت غريب، وبتفتح لهم البنت دي واللي بالمناسبه اسمها ليميا، وبيقعدوا كلهم يتكلموا. ميورا بتعرف ليميا ان البلوره ما قدرتش تستحمل قوه تايتشي ورين، فلازم احنا نعمل لهم قياس للقوه. فليميا بتوافق، وبتروح تجيب جهاز بيقيس القوه بالارقام، وبتفعله عليهم. والصدمه الجهاز بيجيب ارقام كتيره جدا، وده بيصدم ليميا، وبتقول لهم انها من النهارده هتبدا تدربهم.
تدربهم، وده عشان قوتهم الاسطوريه. وفعلا الاتنين بيقفوا، وعلى الجنب التاني بنشوف احد الجواسيس وهو عند سيده، وبيعرفوا ان في 2 جم من عالم تاني. الرئيس بتاعه بيتعصب وبيقول انهم لازم يقضوا عليهم، بس قبل ما يعملوا كده لازم يعرفوا قوتهم. وشكل كده يا صديقي الاحداث هتبدا تولع نار. نرجع تاني لبطلنا تايتشي، واللي بيعرف من ليميا ان كميه طاقته السحريه 120,000 وقوتها 40,000. اما بقى رين فكميه طاقتها 37,000 وقوتها 5000. وميورا بتنصدم لان الارقام دي عاليه جدا، فعاده الانسان الطبيعي بيبقى كميه طاقته 10,000 وقوته 2000. وحتى اقوى الساحر في المملكه واللي هي ليميا كميه طاقتها 43,000 وقوتها 6000. وميورا كميه طاقتها 35,000 وقوتها 3800. وطبعا كده تايتشي ورين قويين جدا، وحتى انهم يعادلوا قوه ملك الشياطين. فليميا بتعرفهم ان ده السبب اللي هيخليها تدربهم، عشان القوه دي لو ما تمش التحكم فيها بشكل كويس فهي هتقضي على صاحبها. فبطلنا تايتشي بيقول لها طب لو اتقنا استعمال قوتنا ايه اللي هيحصل؟ فليميا بتقول له هتبقى من اقوى السحرة، وحتى انك هتقدر تدمر ممالك وبلاد لوحدك، وساعتها هتقدر تبقى ملك اي دولة ويبقى معاك كل الفلوس اللي تحلم بيها، وكمان تقدر تتجوز اي بنت تختارها. الكلام ده بيفرح بطلنا جدا، فرين بتديله ضربة في وشه وبتضيعه، وده لانها بتغير عليه. وشكلها هتلعب معاك يا تايتشي ولا ايه؟ ما علينا. الشباب بيتفقوا على موعد التدريب وكل حاجة، وبعدها اليوم بيخلص. تاني يوم بقى بيقعدوا ياكلوا، وليميا بتفهمهم كل حاجة وبتعرفهم ان السحر في العالم ده بيتم تفعيله عن طريق التعاقد مع الارواح، والارواح دي تنقسم ل4 اقسام: ارواح الرياح والماء والنار والارض. وكل ساحر بيعمل تعاقد مع روح واحده بس، ولكن في بعض الحالات الساحر بيعمل مع اكتر من روح، زي ميورا مثلا واللي هي عامله مع الروحين. وليميا بتقول لهم انا بستعمل 3 ارواح، ولكن بقى ريم بتقدر تستخدم ال4 كلهم. ريم بتنصدم، ووقتها ليميا بتقول لهم ايوه انت اقوى مستعمله للارواح. فبطلنا تايتشي بيسالها عن قوته، فبتعرفوا ان قوته مش معروفه، وده لانه مشعوذ، وده معناه انه بيستعمل الارواح ذات نفسها مش قوتها. ومن الاخر المشعوذين بيبقوا جامدين جدا، بس المشعوذ لازم يعمل عقد مع الارواح الاول. بس لحظه، حبيت اقول لك حاجه قبل ما نكمل عزيزي المتابع، وهي ان اي حاجه بتتذكر في الانمي ده سواء بقى كانت سحر او حتى قوه خارقه كلها لا تمد للواقع باي صله. وطبعا زي ما احنا عارفين السحر وكل الكلام ده محرم تماما في الدين الاسلامي، واللي بيصدقه بيبقى اتجه ناحيه الشرك بالله عز وجل والعياذ بالله يعني. فياريت نبعد تماما عن السكه دي واحنا بنتفرج على الانمي عشان المتعه وبس. انا حبيت افكرك بس يا عزيزي المشاهد، ويلا بينا نكمل الحكايه. بعد ما ليميا عرفت بطلنا كل الكلام ده بتقول له ان كده هيبقى عنده قوه يدمر دول باكملها لوحده، فهو لازم يقرر هيعمل ايه. تايتشي بيقول انه مش مهتم بالكلام ده وعاوز يعيش حياه عاديه. ليميا بتقول له خلاص تمام، وهي قلقانه لانه حاسه ان مفيش حد هيسيبه في حاله. تفتكر يا عزيزي المتابع الاحداث هتمشي بهدوء كده؟ كمل معانا وانت تعرف يا صديقي. بعد ما ليميا قالت كل الكلام ده بتعرفهم انهم حاليا هيتدربوا لحد ما مهارتهم تتحسن، وفعلا بيروحوا كلهم على الغابه، وليميا بتدرب تايتشي، اما ميورا فهي بتدرب رين. وبطلنا بيبدا تدريب، وليميا بتعرفه ان لازم يجسد كل قوته في قبضته اليمنى، والواد بيحاول بس الموضوع بيبقى صعب جدا. وعلى الجنب التاني كانت ميورا بتشرح لرين طريقه استعمال السحر، وهي ان الشخص لازم يتخيل شكل القوه في دماغه. زي مثلا لو عايز تستخدم قوه النار فانت مطلوب منك تتخيل شكل النار وتقول كلمه نار وهتلاقي القدره اتفعلت. البنت بتجرب تتخيل شكل النار وتركيبها الكيميائي وده اللي اتعلمته من العالم بتاعها، وبوم بتفعل التعويذه. ميورا بتنصدم لانه من رابع المستحيلات ان حد يفعل تعويذه من اول مره. رين بتقول انت افتكرت انا خلصت؟ لا والله ده انا هبهرك دلوقتي. وبوم بتفعل سحر النار الازرق. ميورا بتتجمد من الصدمه لان التعويذه دي محدش قدر يعملها قبل كده. بتقول في دماغها ان الاتنين دول هيبقى ليهم مستقبل جامد. وفي الوقت ده رين بتروح تطمن على تايتشي، واول لما بتوصل بتكتشف ان تايتشي ما احرزش اي تقدم لغايه دلوقتي، فبتحاول تديله تعليمات بس فجاه بيجي صوت غريب في دماغه شبه صوت الطفل، وبيقول له تخيل ان قوتك دي كتله موجوده في مركز جسمك. وفعلا الواد بيعمل كده والقوه بتاعته بتظهر وهو بتتشكل في ايده. رين طبعا بتتفاجئ، فهو بيسالها اذا كانت سمعت اي صوت غريب، بس هي بتقول انها ما سمعتش اي حاجه، فهو بيقول لها تمام. وبعدها بيمشوا من المكان وبيروحوا على البيت ياكلوا. ميورا بتحكي كل حاجه لليميا وبتحكي لها عن تقدم رين الكبير، وليميا بتطلب من تايتشي يركز عشان بكره هيتدربوا تدريب مختلف، والواد بيكون خلاص تعب ومش قادر. ليميا بتقول له لو ما اتدربتش كويس مش هيبقى في اكل ليك يالا، وبعدها بيوافق على طول وبيروح ينام هو ورين. وفي نفس الوقت كانت ليميا مش عارفه تنام، فبتيجي ميورا تتكلم معاه شويه وبتسالها عن سبب قلقها. فليميا بتقول ان الاتنين دول قويين جدا وقوتهم دي هتجيب لهم اعداء اكتر واكتر، وعشان كده لازم يخلصوا تدريبهم بعد 3 اسابيع بالظبط ويبقوا قادرين على حمايه انفسهم. وبعدها الليل بيليل وبيناموا كلهم، وتاني يوم بيكملوا التدريب برضه، وفضلوا على هذا الحال حتى انتهت ال3 اسابيع. وبطلنا اتغير 180 درجه وبقى شكله جامد اخر حاجه. فجاه وهو واقف بيهجم عليه ذئب عملاق، وبوم بطلنا بيديله ضربه بتجيبه الارض وبعدها بيقتله. على الجانب التاني كانت رين بتقاتل في الوحوش هي كمان وقوتها زادت وبتقتل في الوحوش بكل سهوله، وفي نفس الوقت كانت ليميا بتراقبهم هي وميورا من بعيد. وفجاه ميورا بتلاحظ الوحش الاقوى في المكان واللي هو الحصان. ايوه يا صاحبي نفس اللي ظهر لهم اول مره، بس المره دي غير اي مره لان تايتشي ورين خلاص اتغيروا واتعلموا استخدام قوتهم. ميورا بتحاول انها تروح تساعدهم بس ليميا بتمنعها وبتقول لهم اتفرج عليهم هنشوف هيعملوا ايه. وفي ثانيه الا ثانيه الاتنين
الاتنين بيهزموا الوحش وبيعملوه على الغدا كمان وبيحتفلوا كلهم لان رين وتايتشي خلاص كده انهوا التدريب. وليميا بتعرفهم انها خلاص بقت عارفه انهم جايين من عالم تاني وده بسبب قوتهم الغريبه وكمان الكلام الغريب اللي بيقولوه كل شويه. وبتقول لهم انها قرأت قبل كده ان ساعات في اشخاص بيجوا من عالم تاني وده بيتم عن طريق ثغره بتحصل في بوابات العوالم او عن طريق ان شخص مشعوذ يفتح بوابه ويستدعيهم. وبتقول لهم 99% شخص استدعاهم وهم لازم يعرفوا مين الشخص ده ويسالوا عن السبب اللي خلاه يعمل كده. وبتقول لهم هي ضربتهم عشان هي كانت عارفه انهم من عالم تاني ومش هيقدروا يحموا نفسهم. تايتشي بيفرح جدا بيقولوا ان كده يقدر يقابل المشعوذ ده ويطلب منه يرجعه للعالم بتاعه. ليميا بترد بقلق وتوتر وبتقول له اكيد بس انت ما تشغلش بالك دلوقتي. وبعدها بياكلوا كلهم وبيناموا بس فجاه تايتشي وهو على السرير بيسمع صوت غريب وهو نفس الصوت اللي بيسمعه دايما وبيقول له هنقدر نتقابل قريب. تايتشي بيكون مستغرب بس بيقرر يتجاهل الصوت. تاني يوم بيقدموا في نقابه المغامرين وبيتقابلوا وبيبداوا ينفذوا كل يوم مهمات مختلفه. وفي اول يوم ليهم قابلوا اصحابهم اللي كانوا معاهم اخر مره وفضلوا على الحد ده لحد ما عدى 3 اسابيع. وفي اليوم ده وصل لهم طلب استدعاء من النقابه وفعلا بيروحوا على هناك. فرئيس النقابه بيعرفهم ان في مهمه صعبه قوي ولغايه دلوقتي في فريقين فشلوا في المهمه دي وهي انهم لازم يروحوا محل في احد الاماكن بتاعه الفقراء ويشوفوا الناس دول بيعملوا ايه ويحققوا مع النادي اللي هناك والمهمه دي ثمنها 5 قطع فضيه. بس لو هم فشلوا هيضطر رئيس النقابه انه يستدعوا مغامرين من الفئه اس ويدفع لهم اكتر. والرئيس بيقول لهم انه اختارهم عشان هم تلاميذ ليميا وهي قالت عنهم ان قوتهم تفوق الوصف والمنطق. وبعد الكلام ده كله هم الاتنين بيوافقوا على المهمه وبيمشوا من المكان. وهم في الطريق بيفتكر كلام ليميا لما طلبت منه انه دايما يستخدم قوته تحت ال 30% وما يعليش عن الرقم ده مهما حصل. امال لو استخدم 100% ايه اللي هيحصل؟ ده وقتها هتحصل مجزره. عامه تايتشي حاليا بيستعمل 5% بس من قوته. وفجاه هم ماشيين رين بتلاحظ الفاكهه المفضله بتاعتها واول لما بتروح عند التاجر وبتساله عن السعر بيقول لها ان ال3 حتت بقطع فضيه وده بيصدمها لان الاسعار بترتفع بشكل غريب. فالتاجر بيعرفهم ان معظم الفواكه والموارد مش بتوصل للمدينه لسبب ما وغالبا كده بسبب الوحوش. وفي الوقت ده رين بتشتري الفاكهه وبتمشي وهم ماشيين بيفكروا في اللي بيحصل بسبب الوحوش وبيقلقوا على الناس جدا لان لو الكلام ده طلع بجد فكتير من الناس هيتاذوا. وبيقولوا ان اكيد المهمه بتاعتهم مرتبطه باختفاء الخضروات فلازم يروحوا المهمه بسرعه. وبيعدي الوقت وبيجي وقت المهمه وهم الاتنين بيروحوا على هناك وبيدخلوا المحل وبيبداوا يعملوا تحريات مع الناس بس باسلوبهم الخاص. وبيقولوا لهم احنا سمعنا ان المكان ده بيبيع حاجات مش بتتباع في اماكن تانية واحنا عاوزين نشتري. وبيظهروا الفلوس اللي معاهم فالناس اول لما بيشوفوا الفلوس بيقوموا على طول هاجمين عليهم. بس على مين؟ ده تايتشي يا اولاد المجانين. وبام تايتشي ورين بيكسروا عظمهم وبعدها الراجل بيقول خلاص اقول لكم على كل حاجه. من فتره كده شخص جه لنا ومعاه بضاعه مسروقه وعرض علينا نشتريها واحنا وافقنا بس ما كناش نعرف الشخص ده مين. تايتشي بيقدر يتاكد انهم ما عندهمش اي معلومات مهمه فبيسيبهم وبيمشي. بس فجاه وهم ماشيين بيحسوا بحد ماشي وراهم وفجاه بيلاقوهم ظهر قدامهم وبيظهر انهم 3 بنات. واحده منهم بتهجم على تايتشي بكل غباء وبتكون سرعتها كبيره جدا فبطلنا بيقرر يستعمل قوته وبام البت بتهجم عليه فبيتفادى هجمتها وبيضرب بالسحر بتاعه والبت بتتبت في الحيطه وده رغم ان بطلنا ما استعملش الا 10% بس من قوته والبت حرفيا ما جابتش منطق بعدها. واحده تانية بتهجم عليهم فرين بتهجم عليها بسحر الرياح القاطع وبتقضي عليها وكده مش متبقي غير واحده بس فجاه واحده من الاتنين دول بترمي قنبله دخان وبتاخد صاحبتها وبيختفوا بس بيكون سابوا واحده منهم اللي اتصابت جامد. تايتشي بيقول اكيد دول قتله مأجورين واحنا حاليا لازم ناخد البت دي على النقابه وفعلا بياخدوها وبيسلموها لرئيس النقابه وهناك بيحبسوها في زنزانه. والبت اول لما بتصحى بتلاقي نفسها في زنزانه ورئيس النقابه قدامها فبيعرفها ان تايتشي طلب ان محدش يقتلها والبت بتنصدم لانها كانت بتحاول تقتله وهو قرر يعفو عنها وطلب من رئيس النقابه كده. ما علينا. تاني يوم بنشوف ميورا وهي مستنيه تايتشي ورين والناس بيكونوا مصدومين من شكلها لانها واحده من الالف. واول لما الاتنين بيوصلوا على المكان بيقعدوا مع ميورا وبيقولوا لها والله زمان يا ميورا مش بتسالي خالص يعني ولا بتتواصلي معانا. ميورا بتقول لهم سامحوني يا شباب كنت مشغوله الفتره دي والله. تايتشي بيقول لها ولا يهمك بس ايه اللي جابك فجاه كده فبتعرفهم انها الفتره الاخيره سمعت عن اخبار اختفاء المحاصيل والقتله المنتشرين والوحوش وكل الكلام ده فهم الاتنين بيحكوا لها على كل حاجه حصلت معاهم وهي بتقول انها عندها الحل وهو انهم لازم يجيبوا الفاكهه بنفسهم عشان لو حصل اي هجوم هم يتصدوا له. فالاتنين بتعجبهم الفكره وفعلا بينطلقوا للمهمه الجديده. وعاوزك تركز بقى يا عزيزي المتابع عشان الاحداث داخله على ليفل تاني من الجمدان. وبعدها بقى بيركبوا العربيه وبيروحوا ناحيه القريه بتاعه المحاصيل وبيوصلوا على هناك وبيقابلوا المزارعين واللي بيحكوا لهم على كل حاجه حصلت وبيتعرفوا على بعض. وتايتشي اول لما بيلمس ايد واحد فيهم بيحس بحاجه غريبه وبالمناسبه الراجل ده اسمه كاشيم وباين عليه راجل مش تمام ومش سالك خالص. ما علينا. بعد ما اتعرفوا على بعض المزارعين بياخدوا تايتشي ورين وميورا على مكان الهجوم اللي بيحصل وفجاه اول لما بيوصلوا هناك رين بتحس بقوه كبيره وفجاه بيظل لهم وحش عملاق ومعاه شويه وحوش صغيره
صغيره، وميورا بتهجم على واحد فيهم بكل غباء وقطعته حتت حرفيه، بتهجم على اللي بعده بتقطعهم كلهم لاجزاء. وبيجي دور تايتشي، فالمزارعين بيقولوا باين عليه عيل ضعيف وهيموت بسرعه، بس تايتشي بيصدمهم وبوم بيضرب الوحش ضربه في دماغه بتفرتكه حرفيا، وكل ده هو ما استعملش الا 35% بس من قوته. وبعد المعركه دي كلهم بيروحوا يرتاحوا ويتناقشوا في اللي هيحصل بعد كده. تايتشي بيقول اكيد اللي حصل ده من تدبير حد، لان الوحوش دي مكانها مش عند المزارع. ميورا بتوافق الراي، بس بتقول انهم لازم الاول يعملوا فخ للشخص ده عشان يوقعوا بيه. وفي نفس الوقت بنشوف بنت شكلها غريب في الغابه، وبتكون قتلت اشخاص كتير وحيوانات كتير، وبتمتص قوه حياتهم، وبتقول انها هتقضي على المغامرين كلهم. وفجاه بتختفي من المكان ويبدو ان عندها قوه الاختفاء. وعلى الجنب التاني كانت الاسيره بتفتكر اللي عمله تايتشي، وبتقول يا ترى ايه اللي خلاه ما يقتلنيش، وبتبقى متحيره جدا. وتاني يوم بقى الشباب بيرجعوا للغابه من تاني وبيبداوا يدوروا فيها على اي حاجه تنفعهم. وفجاه رين بتستشعر بالسحر وجود مجموعه من الناس، وبيروحوا عليهم على طول، وبيلاقوا 3 حراميه بيسرقوا المحاصيل، وبيكون باين عليهم الضعف الشديد، وبيقولوا اشمعنى الساحره ما جاتش المره دي طلعت خاينه. وبعدها بيقبضوا عليهم بكل سهوله، والمزارعين بياخدوهم وبيروحوا عشان يسلموهم، وكاشين بيسلم على بطلنا وبيشكره. ولكن فجاه تايتشي بيقول له انت ايدك ناعمه ليه كده يالا، رغم انك المفروض مزارع وايدك تبقى خشنه. كاشين بيقول له عشان انا المشرف عليهم وكده يعني. رين بتقول له بطل كدب يالا، انا عارفه انك كذاب، وده لانك دايما بتتكلم عن الوحوش اللي ظهرت وكانك عارفهم، المفروض المزارعين ما يعرفوش اي حاجه عن الوحوش دي. فجاه الواد بيضحك ضحكه مليانه الشر وبيقول ايوه انتم كشفتوني، انا اللي عملت كل ده، انا اللي جبت الحراميه وكنت بساعدهم وخليت المزارعين يستدعوك، وكل ده عشان استدرككم، وخلاص بقى انتوا بقيتوا في شبكه العنكبوت. فجاه بتظهر الساحره من العدم والعيال بينصدموا. الساحره بتقول لكاشيم انا هاخد البنتين دول وانت خد الواد، والقتال بيبدا. وبوم رين بتهجم بضربه ناريه على الساحره، وميورا بتهجم بالسيف، وضربه من هنا على ضربه من هناك، ويبدو ان الطرفين اقوى من بعض. رين بتستخدم سحر الرياح بس برضه مش بيأثر فيها. على الجنب التاني بقى كان تايتشي بيواجه كاشيم، وفجاه كاشيم بيستدعي وحش عملاق. تايتشي بيحاول يهجم عليه بس مش بيقدر، وده لان الوحش مصنوع من التلج، والتلج ينفع يبقى ميه وبخار كمان. ومن الاخر الوحش قوي جدا ويقدر يتحول لهيئه البخار لما تايتشي يهجم عليه. في نفس الوقت كانت رين بتواجه الساحره وبتحاول تهجم عليها باي هجمات عشان تكسب وقت لميورا عشان تفعل قوه السيف الخاص بيها، وفعلا بتفعلها وبتهجم على الساحره بكل غباء. بس الصدمه الهجوم مش بيأثر والساحره بتتصدى ليه عادي جدا. رين بتحاول تهجم والضربه بتكون جايه في ميورا، فرين بتلغاها في اخر اللحظه، وبوم الساحره بتخبط ميورا وبتطيرها لورا، ورين بتحاول تتصدى لها باي طريقه. في نفس اللحظه كان تايتشي بيحاول يهجم على الوحش باي طريقه ممكنه، بس مش نافع اي طريقه معاه، بايده مش نافع وبالسيف برضك مش نافع. وفجاه الوحش بيضرب طلقات جليديه، بس على مين؟ ده تايتشي يا اولاد المجانين. تايتشي بيقوم وبيركز طاقته من تاني، ولكن فجاه كاشين بيدي الوحش كره حمراء وشكلها غريب، ويبدو انها نفس اللي كانت مع الساحره. وبوم الوحش بيتحول لشكل احمر مرعب جدا، وبوم بيهجم على تايتشي بكل غباء. الواد بينزف دم، شكلها النهايه ولا ايه؟ كاشين بيقول له ما تقلقش انا مش هقتلك، بل هستغلك واسيطر عليك عن طريق ان انا اخد الاتنين دول كرهينه. تايتشي طبعا بيتعصب من الكلام ده جدا. في نفس الوقت بنشوف رين وميورا واقعين على الارض، وتفتكر كده هم خلصوا، لا والله الاتنين بيقوموا بيرجعوا يهجموا من تاني بقوتهم الحقيقيه. ايوه دي ما كانتش قوتهم، ده كان مجرد اختبار عاملينه للساحره عشان يكسوا قوتها. وبعدها بيهجموا هما الاتنين، ميورا بتهجم من الارض ورين بتهجم من السماء. الساحره بتتفادى الضربتين بس بترجع لها ميورا من ظهرها وبتدي لها ضربه وبتضيعها حرفيا، وبترجع تاني رين بتهجم عليها بالسيف الكهربائي وبتغرز السيف في جسمها، ومع ذلك الساحره بتقدر تفضل واقفه على رجليها. فالاتنين بيرجعوا يهجموا من تاني. رين بسحر الرياح وبعدها بتضرب في الرياح نار، وده اللي بيسبب في اشتعال الغبار، وهي قدرت تعمل كده بسبب الحاجات اللي اتعلمتها من حصه العلوم. ما علينا، رغم كل اللي حصل للساحره فهي بتفضل تقاوم برضه، بس بتتفاجئ لما بتلاقي ميورا وراها وبتديها ضربه بالسيف وبتفرتكها حرفيا، وبكده يكونوا هما الاتنين انتصروا على الساحره. نرجع تاني لبطلنا تايتشي اللي كان الوحش فرتكه حرفيا وخلاص شكله اتهزم. كاشين بيقول لهم الاحسن ليكم تيجوا معانا لو مش عاوزين تايتشي يتاذى. فجاه تايتشي بيفتح عينه بيتضايق جدا لانه مش قادر يعمل اي حاجه، وفجاه بيغمى عليه وبيسمع صوت غريب. الصوت بيقول له انت عاوز القوه؟ تايتشي بيقول ايوه انا عاوزها عشان احمي الناس اللي انا بحبهم. الصوت بيقول له خلاص تمام انا هديك القوه، بس خلي بالك انا هخرق القوانين عشانك وانت هتتاذى بسبب كده، والالم بتاع القوه دي هيكون زي الموت. هل انت برضه لسه عاوز القوه؟ تايتشي بيقول ايوه رغم كل ده. وبعدها الصوت الغريب بيقول له تمام هديك القوه، وبالمناسبه انا روح الرياح واسمي ريال. وبوم تايتشي بيصحى بقوه مرعبه وبيكون شكله جامد قوي بصراحه. الكل بيكون مصدوم من شكله خاصه كاشيمو اللي بيأمر الوحش يهجم عليه، وفعلا بيهجم الوحش بكل غباء. وتايتشي بيرجع لورا بس الصدمه الضربه ما اثرتش فيه، وبيرجع يقوم وبيهجم من تاني، والهجومين بيتصادموا مع بعض، هجوم الوحش وهجوم تايتشي. بس طبعا الهجوم بتاع تايتشي بيكسب وبيفشخ الوحش حرفيا. وبعدها كاشيمو والساحره بيجروا من المكان، بس تايتشي بيتعصب وبيهجم عليه ضربه فتاكه بتقطع دراعه، وبيكون الاتنين دول اتهزموا هزيمه ساحقه. وبعد ما الاسبوع عدى بطلنا بيصحى وبيكون في بيت ليميا، واول لما بيصحى بتفهمه اللي حصل معاه،
وبتقول له ان ده بسبب الاجهاد والاستهلاك الكامل للسحر، لان الانسان لما بيستهلك شويه سحر بيرجعوا له من تاني، ولكن لو استهلك كله على مره واحده وبيحتاج وقت طويل عشان يرجع الطاقه دي من تاني. وده بالظبط اللي حصل معاك يا تايتشي. الواد بيكون سامع الكلام ده وهو مصدوم، فبتكمل كلامها وبتعرفه ان ميورا ورين هما اللي جابوه هنا، وكان باين عليهم القلق هما الاتنين. وبعدها بتساله عن اللي حصل معاه في الغابه، فالواد بيحكي لها كل حاجه، وعلى طول ليميا بتقدر تعرف نوع السحر اللي كان مع الوحش اللي هو الكرة الحمراء يعني. وبتعرف بطلنا ان السحر ده من انواع السحر المحرمة، والسحر ده بيمتص طاقة حياة الحيوان والانسان كمان، ولو اديته لاي حد قوته هتزيد لعشرات الاضعاف بكل سهولة. والسحر ده اسمه سحر الدعم القرمزي. وبعدها بيكمل كلامه وبيعرفها انه كان خلاص هيموت لولا الروح اللي ساعدته، وبيحكي لها كل حاجة. ليميا بتنصدم من كلامه وبتقول له انت كده مش مشعوذ، انت حاجة تانية. بس في نفس الوقت بنشوف كشيم والساحرة وهم عند سيدهم وبيعرفوا كل حاجة حصلت، والزعيم بتاعهم بينصدم لما بيعرف ان تايتشي هزم الوحش، وبيقول لي كشيم عندي مهمة تانية ليك هتعرفها قريب. وفجأة بيروح عند الساحرة وبيفعل عليها نوع غريب من انواع السحر وبيمشي من المكان. نرجع تاني لبطلنا تايتشي واللي كان مشي من عند ليميا وبيفتكر الكلام اللي هي قالته له، وهي قالت له انه مش مشعوذ بل هو مستدعي للارواح، وده ببساطة بيقدر انه يخلي الارواح تستخدم السحر مكانه، وقوتك تعتمد على قوة الرابطة اللي مع الروح، وعشان الرابطة تكتمل لازم تقدر تسمع الروح وتشوفها. بطلنا بيكون سامع الكلام ده وهو مستغرب جدا. وبعدها بقى بنرجع للحاضر وبنشوف تايتشي وهو بيدور على رين وميورا. فجأة هو ماشي بيشوف اتنين بيضايقوا بنت، فبيروح عشان يساعدها، واول لما بيقرب البت بتعمل نفسها عارفاه وبتقول له اخيرا انت جيت. وفجأة واحد من الاتنين بيهجم على بطلنا بكل غباء، بس بطلنا بيديله ضربة بيشقلبه على الارض. التاني بقى بيخاف وبيجري، والبنت دي بتشكره على مساعدته ليها وبتعرفه انها قابلته قبل كده، وبتقول له انها القاتلة اللي هو ضربها قبل كده. وتايتشي طبعا بيتصدم وبتعرفه ان اسمها انا، وهي حاليا انضمت لنقابة المغامرين وبقت شغالة بالحلال يعني. بتقول له انها حاليا رايحة المهمة، وبطلنا تايتشي بيعرض عليها يروح معاها، فهي بتوافق وبيروحوا مع بعض. بعدها بيوصلوا على المبنى، واول لما بيدخلوا بيبداوا ضرب في الحراس واحد ورا التاني لحد ما بيوصلوا للاوضه اللي فيها المجرمين. وفجاه تايتشي بيلاقي ورا مكتوب عليها حاجه بتجمده من الصدمه حرفيا. وفي نفس الوقت كانت ميورا مع رين في السوق مستمتعين هما الاثنين على الاخر، بس رين بتكون في حاجه شغلاها، فميورا بتقول لها لسه بتفكري في تايتشي؟ البت بتقول ايوه، وهي مش مركزه وبتتحرج جامد، بس ميورا بتقول لها خلاص ما تقلقيش. وبوم في حد بيهجم عليهم والاثنين بيتفادوا الضربات وبيبداوا يهجموا عليه. ميورا بتضربه ورين كمان بتضربه، وخلاص رين بتكون هتقضي عليه، بس بيظهر بعض السحرة فوق المباني وبيهجموا عليها. رين بتستعمل درع الهواء وبتصد الضربه، بس فجاه بتظهر الساحره وبوم بتضرب ميورا في بطنها والبت بيغمى عليها وبتاخدها وبتمشي. رين بتحاول توقفهم بس مش بتقدر، وده بسبب عددهم الكبير. نرجع تاني لبطلنا تايتشي اللي كان موجود تحت الارض، وده لانه قرأ في الورق ان في مجموعه من الوحوش وعددهم 3000 تقريبا، وكلهم تم استعمال السحر القرمزي عليهم، وبطلنا حاليا متوجه عشان يوقفهم لانهم لو هجموا على المدينه فهي هتتفرتك حرفيا، وانا بتكون موجوده معاه برضك. بس فجاه وهم ماشيين بيشوفوا باب غريب، بطلنا بيكون رايح يلمسه بس انا بتوقفه لان الباب فيه فخاخ، وهي عارفه الكلام ده من حكم انها كانت قاتله مأجوره وكده، وبتقدر انها تفتحه من غير ما الفخ يتفعل. بيكملوا هما الاثنين في طريقهم، وفي الناحيه الثانيه كانت ريم مستمره في ملاحقه الصحراء، بس الناس دول بيعطلوها فبتطيرهم بسحر الرياح. وفجاه بتلاقي الساحره وراها وبتعرفها ان ميورا في المبنى ده، وهي عرفتها حاليا عشان هي كانت مجبره على المهمه دي، وهي ما كانتش عاوزه كده بل كانت عاوزه تقاتلهم. بتقول لها انهم هيستعملوا السحر القرمزي على ميورا، فلازم رين تروح هناك بسرعه. وفعلا بنت بتسمع الكلام ده وبتروح هناك بسرعه. ننتقل بقى لميورا واللي كانوا مش علاقينها في الجو زي الشاورما. فجاه بتوصل رين على المكان ومن غير كلام ولا سلام بتنزل ضرب في العيال باستعمال السحر، بتطير اول واحد وبتجمد الباقي باستعمال سحر التلج، وبعدها بتعمل هزه ارضيه عشان السحر اللي في الارض يتفك، وبتقطع السلاسل وبتقدر انها تنقذ ميورا. بس فجاه بيظهر الزعيم ومعاه الواد كشيم. رين بتتعصب جدا وبتكون هتهجم عليهم، بس الزعيم بيعرفها انه جاي هنا عشان ينبههم من الوحوش اللي جايه على المدينه، وبيحكي لهم على كل حاجه، وبعدها بيمشي من المكان. وفي الوقت ده بنشوف انا وبيكون احد الوحوش هيقضي عليها، بس بطلنا تايتشي بيظهر في اخر لحظه وبينقذها. بعدها بيضرب الوحش بيكسره حرفيا، والبت انا بتتكسف جدا. تايتشي بيقول لها ما تقلقيش، وشكلها كده هتلعب مع تايتشي ولا ايه. وبعد ما تايتشي هزم الوحش بيظهر قدامهم بوابه غريبه، اول لما تتفتح بيتفاجئوا من المنظر، بيشوفوا مجموعه كبيره جدا من الوحوش ولسه ما طلعوش من البيت بتاعهم. واول لما بطلنا بيدخل البنتين اللي واقفين دول واللي بالمناسبه اسمهم هما الاثنين ميلو، يعني عندهم نفس الاسم، بيقولوا انت قوي جدا بس للاسف احنا حاليا هندمر كل حاجه. وعلى الجنب الثاني كانت ريم مع ميورا وبلغوا رئيس النقابه بكل حاجه، فبيقرروا يعملوا خطه لان الوضع خطير وهيستدعوا جميع المغامرين. الزعيم بيقول يا ريت تايتشي كان هنا، وفجاه ليميا بتوصل على المكان وبتقول لهم انها هتساعدهم هي كمان، وشكلها هتبدا تولع يا صاحبي. نرجع تاني لبطلنا تايتشي والبنتين دول بيقولوا له احنا هنتحكم بالوحوش دي عن طريق
طريق البلورة، وبوم بيستدعوا الوحوش وبيظهروا كلهم باعداد كبيره جدا. تايتشي بيطلب من انا انها ترجع لورا، وفجاه الوحوش بتهجم على بطلنا. بس على مين؟ ده تايتشي سيد المعلمين. الواد بيرد لهم الضربات بكل غباء، واحد من هنا على واحد من هنا، بس الوحوش اعدادها كبيره جدا ومش راضيه تخلص. وفجاه البلورة بتقع من الاثنين دول والوحوش بتهجم عليهم. طبعا بطلنا الشهم مش بيسكت وبيروح منقذهم هما الاثنين، بس في نفس الوقت كانت الوحوش بتهجم على انا، فبطلنا ماسك الاثنين دول ونط لحد انا وانقذها هي كمان، وبعدها بيبدا يهجم على الوحوش لوحده. وعلى الجنب الثاني كان رئيس النقابه مجتمع مع ليميا ورين وميورا، وبيعرفوا ان الحصن الشمالي وقع حاليا وفي 3000 عدو بيهجموا. في المقدمه في وحوش ضعيفه، اما في المؤخره موجود الاورك والغيلان والوحوش اللي هم الاقوى من الاخر. وعدد المغامرين الحالي هو 150 مغامر بس فوق الرتبه دال، والباقي كله ضعيف، فالتفوق العددي للوحوش. طبعا ليميا بتقول انها معاها تعويذه تدمر الوحوش القويه، بس هتقدر تستعملها مره واحده، فلازم الاول يقضوا على الوحوش اللي في المقدمه عشان ما يهدروش التعويذه، وبعدها يستعملوا التعويذه الاقوى على الوحوش الاقوى. فالمشكله حاليا انهم لازم يقتلوا الوحوش اللي في المقدمه، وفجاه رين بتقول لهم ما تقلقوش انا هتكفل بيهم، وفعلا بيتفقوا كلهم على الخطه، واليوم بعدها بيخلص. تاني يوم كلهم بيروحوا على السور، ورين هتنفذ خطتها خلاص. ولما بتفتكر كلام رين امبارح وهي انها عرفتهم عن الطريقه اللي هتهزم بيها الوحوش، وده عن طريق انها تدمج سحر النار والماء والارض وتعمل انفجار كبير. تشرح لهم ازاي الانفجار ده هيحصل، بس هم مش بيفهموا اي حاجه، وده طبعا لانهم مش فاهمين اي حاجه في قوانين العلوم اللي هي موجوده في العالم بتاعنا يعني. فرين بتقول لهم ثقوا فيا. نرجع بقى للوقت الحاضر، ورين بتكون خلاص هتفعل الهجوم بس مستنيه الوحوش تقرب اكتر، وبوم بتفعل التعويذه وبيحصل انفجار في الارض وبتتكسر وبتسحب الوحوش. بعدها رين بتهجم بالماء وبعدها النار، وفي اللحظه دي بتتحول النار لمعدن سخن وبترميه على الوحوش، وبوم بتفعل الانفجار والوحوش بتطير في كل حته. بس كده رين بتكون جابت اخرها، لان التعويذه دي سحبت منها سحر كتير جدا، بس بعدها بتستجمع قوتها وبترجع للقتال من تاني. في نفس الوقت كان المغامرين انطلقوا على الوحوش، وبدات المعركه الطاحنه بين الطرفين، وظهر التفوق الكبير للوحوش من حيث العدد، وظهر تفوق اخر للبشر من حيث القوه. عامه الطرفين بيضربوا في بعض ومحدش بيسمع التاني، والرئيس كان واقف من بعيد مع كاشين بيراقبوا المعركه. وعلى الجنب التاني كان وصل للرئيس النقابه خبر بان الوحوش في بعض منها بيمتلكوا قوه غريبه، والوحوش دي متاثره بالسحر الكرموزي. طبعا الرئيس بيندهش من الكلام ده، وفجاه بيجي تايتشي على المكان وبيقول معلش اتاخرت عليكم يا شباب. نرجع تاني للقتال واللي بيكون ماشي عادي جدا، بس فجاه بيظهر 3 وحوش باين عليهم القوه الشديده. ليميا بتطلب من ميورا ورين يوفروا لها 30 ثانيه عشان تفعل التعويذه اللي هتدمر بيها الوحوش، والاثنين بيوافقوا. بيبداوا يهاجموا الوحوش، وليميا بتقدر تفعل التعويذه وبتهجم على الوحوش، وعدد كبير منهم بيقع، بس الثلاثه العمالقه مش بيتخدشوا حتى، وبيبدا ابطالنا الثلاثه يهجموا على ال3 وحوش دول. بس فجاه رين بتهجم على واحد منهم، بس الهجوم مش بيخدشه حرفيا. البت بتنصدم بتقول هو انا كده خلاص هموت، هي دي نهايتي خلاص؟ بس بجد اللي كان مهون عليا كل اللي فات كان تايتشي. انا اسفه اني ما قدرتش اقولها لك بصراحه يا تايتشي، بس شكرا انك وقفت معايا. وبوم تايتشي بيظهر في اللحظه الاخيره وبيتصدى للوحش بايده، وبعدها الكل بيتراجع لورا. بطلنا تايتشي بيهجم على الوحش بكل غباء، والاثنين قوتهم بتبقى قريبه من بعض، وبوم بيقلب الوحش على الارض وبينط في الهواء، وبوم بيديله ضربه ثانيه بتكسره حرفيا، وبيروح عند ليميا وبيطلب منهم يحمي ظهره لحد ما يهزم الوحوش دي، وبيعرفهم على البنتين الصغيرين وبيقول لهم انهم بقوا في صفنا خلاص. وبعدها بيروح يهاجم الوحوش، وفي نفس الوقت كان الرئيس بيراقب ومصدوم من قوته، وبيقول ان لسه دي البدايه واللي جايه اخطر بكتير، وده طبعا كله من اوامر الرئيس الكبير. طب يا ترى مين هو الشخص ده واللي بيعمل كده، وايه الحاجه الاخطر من الوحوش العملاقه دي؟ كل ده هتعرفه لو كملت الملخص معايا، فانزل بسرعه احط الاشتراك لاني بنزل لك ملخص انمي كامل كل اسبوع، فاشترك قبل ما تنسى، وخليك فاكر اسم القناه كويس، بيستو انمي للملخصات الكامله. نرجع بقى لاحداثنا، وفي الوقت ده بنشوف احد الجنود عند رئيس النقابه وبيبلغه بكل اللي عمله تايتشي، وانا بتكون سابعه وقلقانه جدا عليه، وشكلها لعبت مع بطلنا جامد. ما علينا، البت بتقرر انها تثق فيه زي ما هو وثق فيها وخلاها تسيب عالم الجريمه. بس فجاه بيجي شخص غريب وبيقول كلام سحري في ودنها، والبت بيتم تنويمها مغناطيسيا وبتمشي من المكان. وفي الوقت ده بنشوف بقيه الشباب وهم بيقاتلوا الوحوش، والصراحه عاملين اداء فوق الممتاز. اما بقى بطلنا فكان بيقاتل الوحوش العملاقه وبينزل فيهم ضرب بكل غباء، ضربه ورا الثانيه لحد لما بيقدر يهزمهم. بس فجاه الارض بتتهز وبتنشق كمان، وفي كائن بياكل الوحشين وبين انه كائن عملاق، واول لما بيطلع من الارض بيظهر انه تنين. لا ده مش اي تنين، ده تنين عملاق جدا وبراسين كمان. تايتشي بيطلب من الكل انهم يمشوا بسرعه، رين بترفض تمشي لانها عاوزه تفضل معاه، فهو بيوافق بس على شرط انها ما تتدخلش في القتال، فالبت في الاخر بتوافق. وبعدها بيروح على التنين، والتنين بيتكلم معاهم وبيقول لهم يلا بينا. تايتشي بيحاول يتواصل مع روح الرياح بس مش بيلاقي استجابه، فبيقرر يعتمد على نفسه. بوم بيهجم على التنين هجوم قوي، بس الصدمه ان الضربه ما بتاثرش فيه، وبعدها التنين بيهجم هجوم ناري، بس تايتشي بيتفادى الهجمات، فالتنين بيديله واحده بالطياره حرفيا. رين بتحاول تتدخل بس التنين بيمنعها، وفجاه انا بتيجي على المكان وبتكون منومه مغناطيسيا، وفجاه بتصحى ومش بتكون عارفه السبب اللي خلاها تبقى هنا. تايتشي
تايتشي بيقول لها امشي من هنا بسرعه، ولكن فجاه التنين بيهجم على تايتشي، فانا بتاخد الضربه مكانه، والواد بعدها بيحاول يفوقها وبتفوق فعلا، بس بتبقى خدت ضربه شديده سببت لها جرح اشد. تايتشي بيقول ان ده كله بسبب غبائه، وانا بتقول له ما تقولش كده، انا بجد مدينه ليك، انت اول شخص تعاملني كانسان، مش مجرد اداه وخلاص، شكرا ليك يا تايتشي. وبتكون رايحه تقول انا بحبك، بس بتشوف رين وبتقول في دماغها اكيد الشعور مش متبادل، فبتغير الكلام وبتقول له انت اعز صديق ليا. وفجاه صوتها بينقطع وايديها بتتوقف عن الحراك. تايتشي بيتعصب والدم بيجري في عروقه وبيصرخ باعلى صوت عنده، بيقول انت فين يا ريال؟ انت كل ده شايفاني؟ يلا هاتي قوتك، انا ما عدتش قادر استحمل. وفجاه بينتقل لمكان غريب، ريال بتظهر لاول مره وبتعتذر منه، فبيسال عن السبب اللي ما خلاهاش تساعده، بتقول له انها مجرد روح وهو مستدعي للارواح، فلازم هو اللي يامرها عشان تنفذ، غير كده مش هتقدر. وهو لما امرها اول مره ما كانش عنده العزيمه الكافيه عشان يعمل عقد معاها، فعشان كده ما قدرتش تكلمه. تايتشي بيفهم كل حاجه وبيطلب منها تعير قوته، وفعلا بتعمل كده. وبعدها بيقوم وبيطلب من رين تخلي بالها من انا، وبيروح على التنين وبيكلم ريال بالتخاطر وبيتاكد انها موجوده، فبيعرفها انهم هينهوا كل حاجه بضربه واحده. وبعدها بيروح على التنين بيساله وبيقول له هو ليه كائن زيك بقوه اعلى بيتدخل في قتال بين الوحوش والبشر؟ التنين بيقول له لو قدرت انك تبين لي قوتك بجد وهتتفوق عليا هجاوبك. وبيطير في السماء وبيهجم على بطلنا بكل غباء، فتايتشي بيهاجم هو كمان والهجومين بيتصادموا مع بعض، بس هجوم تايتشي هو اللي بيبقى اقوى، فالهجوم بتاع التنين بيتلغي والضربه بتيجي فيه وبيقع على الارض. وبيقول لي تايتشي قوتك كبيره جدا وانا هجاوبك زي ما وعدتك، والحقيقه هي اني شاركت في القتال ده بامر من شخص معين وهو اللي طلب مني كده، ومش هقدر اقول اكتر من كده. وبعدها على طول بيطير من المكان. وعلى الجنب التاني بنشوف الرئيس وشخص غريب تاني، وهم عند المتحكم في كل اللي بيحصل وبيبلغوه بكل حاجه حصلت، وهو بيقول ان لسه في اكتر من اللي حصل ده، يعني من الاخر اللي جاي اشد من اللي فات. وبعدها الوقت بيعدي وبتمر فترة كبيرة على المعركة، والبلدة بترجع لحالها الطبيعي من تاني. وبطلنا بيروح كل فترة عشان يزور قبر انا، ولما بيخلص بيروح على بقية الفريق اللي هم ليميا وميورا ورين، وبيقعد معاهم وبيوريهم انه خلاص بقى قادر يستدعي روح الرياح ريال في اي وقت هو عاوزه، وبيستدعيها فعلا. كلهم بيعجبوا بشكلها الكيوت جدا، بس فجأة بيشوفوا عربية ملكية بيتم ارسالها دايما لتسليم الرسائل الملكية، والعربية بتقف عندهم وبتنزل منها بنت وبتعرف عن نفسها، وبالمناسبة اسمها إلسينا، وجاية هنا نيابة عن الملك جريموار واللي هو مستدعيهم للعاصمه الملكيه. فالشباب بيقرروا يروحوا معاها، وهم في الطريق بيسالوه عن اللي بيحصل في المملكه في الفتره الاخيره، فبتعرفهم ان من كام سنه كان في فئتين مسيطرين على الدوله. الفئه الاولى بتتبع الملك جليمار، اما الفئه الثانيه بتتبع اخوه الاصغر دور، والاثنين كانوا في صراع دائم لحد ما في الاخر قدر جليمار يبقى الملك. ومع ذلك فضل الصراع ما بينهم مستمر، والملك جليمار كل سنه بيبعت مجموعه من السحرة عشان يحسن العلاقات مع الدول الثانيه. السحرة بيروحوا فتره مؤقته وبيرجعوا، يعني من الاخر كده بيتباهوا بالقوه اللي عندهم. لكن بقى الفئه اللي بتابع دور اخو الملك مش عاجبهم الفكره دي، فعشان كده انقلبوا على الملك، وده هو سبب استدعاء بطلنا واصدقائه. وفي الوقت ده بيلاقوا نفسهم وصلوا على العاصمه الملكيه، وبينزلوا عشان يشوفوا شكل العاصمه، ولكن فجاه بيجي سهم في وش إلسينا، وبطلنا بيلحقها في اخر لحظه، وبعدها بيمشي من المكان وبيروح على القصر. وفي الوقت ده بنشوف مسبب الهجوم وهو احد جنود دور، وعلى الجنب الثاني بطلنا واصدقائه بيكونوا وصلوا على البلاط الملكي، واول لما بيدخلوا الناس كلها بتبقى محتكراهم، فإلسينا بتعرفهم على كل الناس. اللي على اليمين رئيسه السحرة الملكيين واسمها بيلا، اما اللي على الشمال فهي القائده الاعلى للجيش الملكي واسمها سوميلا، والبت الحلوه دي هي الاميره تشارلوت. وفجاه وفي وسط كلامهم بيوصل الملك جليمار على المكان كله بيهدى احتراما للملك، والملك بيبدا يعرف عن نفسه. فجاه وفي وسط كلامه ليميا بتقول له يا ريت تدخل في الموضوع على طول، وطبعا كل الموجودين بيتعصبوا جدا لانها بتكلم الملك بالاسلوب الوحش ده. الملك بيطلب من كل اللي في المكان يطلعوا، فعلا بيمشوا، وفي اللحظه دي الملك بيقول لها ما اتغيرتيش يا ليميا زي ما انت، وهي بتقول له وانت لسه زي ما انت يا عجوز، المهم بقى انت عاوز انجزنا. فبيعرفهم ان محتاج مساعدتهم. ليميا بتقول له انا موافقه نساعدك بس في شويه شروط، فالملك بيعرفها انه موافق على اي حاجه هم يطلبوها، وبيتفقوا هم الاثنين. وليميا قبل ما تمشي بتقول له هو انت اللي استدعيت تايتشي ورين من العالم بتاعهم؟ فالملك بيتردد كده شويه وفي الاخر بيعترف وبيقول ايوه انا اللي عملت كده، انا اسف. تايتشي بيتعصب جامد وبيقول له اسف دي ما تعمليش حاجه، انت عارف احنا حصل لنا ايه بسببك؟ احنا بعدنا عن اهلنا وبيتنا وكنا هنموت، وكل ده عشان نساعدك، وليه اصلا؟ وقتها الملك بيرجع يعتذر من تاني. بعدها كلهم بيمشوا من المكان وبيروحوا على غرفهم، وفجاه هم بيرتاحوا بيلاقوا البت إلسينا جت وبتقول ان في حد عاوز يتكلم معاهم، وبنعرف انها الاميره
شارلوت، واول لما بتدخل بتقول لهم انا اسفه جدا لان انا اللي استدعيتكم من العالم بتاعكم. بتعرفوا انها كانت عاوزه تنقذ شعبها فاضطرت تعمل كده، ده لان محدش يقدر يعمل كده غيرها عشان هي المتحكمه بالزمان والمكان، او بمعنى اصح الزمكان. ولما عملت التعويذه حطت فيها كل متطلبات البطل، بس فجاه دخل عليها احد القتله وده اللي خلاها تفقد السيطره على التعويذه. عشان كده رين جت للعالم ده هي كمان، بس المفروض كان يجي بطل واحد. وهما الاتنين بيقولوا يعني هنرجع للعالم بتاعنا امتى؟ شارلوت بتقول لهم ان تعويذه الاستدعاء بتبقى مره واحده في العمر وبتعتذر لانها مش هتقدر ترجعهم، وبتقعد تعيط وباين عليها غلبانه على الاخر. بس رين وتايتشي بيوقفوها وبيعرفوها انهم لو ما كانوش جم هنا ما كانوش قابلوا كل الاصدقاء دول، وهم كمان عاوزين يحموا اصدقائهم زي ما هي عايزه تحمي مملكتها. الكلام ده بيفرح شارلوت جدا وبتشكرهم على كل حاجه. وفجاه وفي وسط الكلام ده ليميا بتيجي وبتاخد تايتشي على ساحه القتال وبتقول له انت هتواجه رئيسه الجيش، وبتقول انها اخترعت الفكره دي لان ما فيش اي حد بيثق فيهم خالص، فلازم يثبتوا انهم اقوياء. وفعلا القتال بعدها بيبدا. سوميلا بتهجم على الواد بكل غباء وهو بيصدى ليها وبيرد الهجمه كمان، وفجاه بتهجم هجوم قوي فبيقرر يستدعي ريال، بس بيفتكر انه لو عمل كده فممكن يقتل البت، فبيقرر يستعمل قوته العاديه وبيهجم عليها هجوم سريع والسيفين بتوعهم بيتكسر، وبعدها بيدخلوا في قتال بالايادي. بطلنا بيتفادى ضرباتها وبعدها بيديها ضربه بتجيبها الارض، وفي الوقت ده هي بتستسلم وبعدها بتقول له انها عاوزه تتجوزه لانه اقوى منها وهي شايفاه فارس احلامها، وحتى لو هتكون الزوجه الثانيه فهي برضه عاوزه تتجوزه. وطبعا كل اللي في المكان بيكونوا مصدومين، وبعدها تايتشي بيصرخ من كتر الاحراج والمسابقه بتخلص وكله بيروح ينام. لكن فجاه بنشوف الاميره قاعده بتدعي وبيدخل عليها الراجل ده وبنعرف ان اسمه كارد، وهو احد الرؤساء في البلاط الملكي وعامل نفسه طيب وغلبان، والاميره غلبانه مصدقاه ومدياله الامان على الاخر. وكارد ده هو نفسه اللي كان بيخطط لكل حاجه. وتاني يوم بنشوف مجموعه من اعوان دور بيتفقوا انهم يعملوا هجوم على جليمار، وواحد منهم بيقول انهم لازم يعملوا كده قبل ما جليمار يتخذ خطوته الاولى، بس في نفس الوقت بيكونوا قلقانين من تايتشي ورين جدا. كلهم بيتبادلوا النظرات وشكلهم مدبرين حاجه. ما علينا من شغل الخيانات الحقير ده، نرجع تاني للملك جليمارو اللي كان عارف اعداد جيش العدو وبيظهر انهم قليلين جدا. وبعد كده الملك بيتفق على بدء الحرب على اخوه، وتايتشي ورين هيشاركوا في الحرب هم كمان، وفعلا بيروحوا كلهم يتفقوا على الخطه. سوميلا بتشرح كل حاجه وبتشرح انهم معاهم حوالي 3000 جندي، ده غير ان في 6000 تانيين بس مش هيشاركوا. اما بقى العدو معاه 1000 بس، فليميا بتقترح انهم ياخدوا صحراء زياده عشان ممكن يحتاجوهم، والكل بيوافق على الفكره دي وبيبداوا شرح في الخطه. وطبعا رين وتايتشي مش بيكون فاهمين اي حاجه، وده لانهم اول مره يخوضوا حرب. فميورا بتعرفهم انهم لازم يعملوا زي ما بيعملوا دايما، يتبعوا التعليمات ويقاتلوا. بس الاتنين بيكونوا قلقانين جدا عشان هم المره دي هيواجهوا بني ادمين مش وحوش، فمش هيقدروا يقتلوهم. فليميا بتعرفهم ان الكلام ده ما ينفعش في الحرب، فيا اما ان تقتل او تقتل. وهي فعلا عندها حق لان هي دي طبيعه الحرب، مفيش تسامح ولا رحمه حتى لو كان عدوك اخوك، فتظل الحرب حرب. هما الاتنين بيوافقوا بس بتردد، وبعدها بيروحوا يناموا. بس فجاه وهم في الاوضه بيحسوا بشخص بيسلل لاوضه رين، فبيعملوا له فخ وفعلا بياكلوا الطعم وبيقدروا يمسكوه وبيطلبوا منه يسلم نفسه. بس القاتل بينط على رين وبيكون عاوز يقتلها، وده اللي بيعصب تايتشي جدا وبيهجم على القاتل بكل غباء وبيقول في نفسه انا مش هسمح ان اي شخص انا بحبه يموت من تاني. ليميا بتقول له خلاص كفايه، وفعلا بطلنا بيسيبه، ولكن فجاه القاتل بيعض لسانه وبينط من الشباك وبيموت نفسه. تبا لغبائك يا هذا، افتضحي بحياتك من اجل اسيادك. ما علينا. بعد كل اللي حصل ده ابطالنا رجعوا يناموا من تاني، وتاني يوم بقى بيحين وقت المعركه. جيش العدو بيوصل على المكان، وعلى طول تايتشي بيطلع فوق السور وبيستدعي ريال وبيضرب ضربه بقوتها بتفرتك الارض حرفيا، وبكده يكون جيش العدو مش هيقدر يكمل في نفس الطريق. ولكن فجاه بيلاحظوا انهم ما بيتحركوش. تايتشي بيلاحظ حاجه غريبه، وفجاه بتتحدف عليهم كرات ناريه من كل حته، والصدمه ان جيش العدو بيفعلوا سحر النار وهجمات تانيه. طبعا تايتشي مصدوم جدا لان مستحيل اي مملكه يبقى عندها 1000 ساحر. وفي اللحظه دي تايتشي بيعرفهم ان الجنود دول لابسين خواتم، فليميا بتعرفهم ان الخواتم دي هي احجار سحريه غاليه جدا تسمح لاي شخص انه يستخدم السحر، ولكن الاحجار دي ليها عيب مدمر، وهي ان لو الشخص اللي بيستخدمها مش مستعمل للسحر فهي تستنفذ من قوه حياته، وده معناه ان الجنود كده كده في الاخر هيموتوا لوحدهم. الكلام ده بيضايق ميورا جدا، فسوميلا بتعرفهم انهم مش هيسيبوا الجنود دول يموتوا، لانهم حتى لو في حرب فالجنود دول لسه سكان المملكه، واكيد مش هيسيبوا سكان المملكه يموتوا بالسهوله دي. لحظه سكان المملكه ازاي؟ لو انت سالت السؤال ده فهقول لك انت مش مركز يا عزيزي المتابع، لان في الاول خالص قلت لك ان الحرب بين جليمار ودور، والاتنين دول اخوات ومن نفس المملكه. عامه ما علينا. بعد كل اللي حصل ده ليميا بتقول ان عندها خطه ولكن محتاجه ريم معاها، والبت بتوافق فعلا. وعلى الجنب التاني كان الجنود خلاص بداوا يقعوا واحد ورا التاني، ومع ذلك مستمرين في استعمال السحر. وفي نفس الوقت كانت ريم بتجهز لتعويذه معينه، وتايتشي بيحميها بدرع الرياح، وبوم الصحراء بتوع المملكه بيطلقوا سحر غريب، وريم بتكمل على السحر ده بالتعويذه بتاعتها. واول لما التعويذه بتتفعل المطر بيبدا ينزل، والجنود بيبداوا يقعوا على الارض بسبب الميه. وفجاه بنشوف الشخص ده من
التاني وقائد الجيش بيتعصب جدا وبيقول له انت اللي اديتنا الخواتم دي وقلت لنا اننا مش هننهزم طول ما هي معانا. وفجأة الراجل ده بيطعن القائد وبنعرف ان الراجل ده اسمه انف، وبكده يكون جيش جليمار فاز في المعركه والمدينه كلها بتبدا تحتفل. وتاني يوم بقى الملك بيستدعي ابطالنا وفعلا بيروحوا على هناك وبيعرفهم ان ادائهم كان مشرف في الحرب، وعشان كده الاميره تشارلي اصرت ان كل واحد منهم ياخد جايزه، والجوائز دي هي اسلحه نادره جدا جدا مش موجوده في اي مكان، وبيطلب من كل واحد يختار السلاح اللي يناسبه. يورا بتختار الخنجر الصغير ده، وريم بتختار عصايه سحريه، اما بقى ليميا فهي بتختار خاتم سحر قوي جدا ومعمول من حجر سحر نادر، وبطلنا تايتشي بيختار سيف باين عليه جامد اخر حاجه. وبعد كده بيمشوا من المكان وتايتشي بيروح على السوق يجيب شويه اكل، ولكن فجاه بيلاحظ الناس بيبصوا له باستغراب جدا وبيقولوا ده اقوى بطل في الممالك وهو اللي انقذنا. والاطفال بيروحوا يسلموا على تايتشي، الواد طبعا بيكون محروق جدا وبيسلم على الاطفال وبيمشي، ولكن فجاه بيحس بشخص غريب وراه فبيقف وبيقول له اطلع انا حاسس بيك، وفعلا الشخص ده بيطلع له وبنعرف انه كاشيم. تايتشي بيتفاجئ لما بيشوف دراعه المقطوعه وبيسال عن السبب اللي خلاها تبقى كده. كاشيم بيقول له على اساس انك مش عارف، ما انت اللي قطعها لي. تايتشي بيقدر يفتكر فعلا، وفي الوقت ده كاشيم بيطلب انهم يتقاتلوا مع بعض، وده لانه عاوز يقتل بطلنا. تايتشي بيوافق بس على شرط يروحوا مكان تاني غير ده عشان الاطفال. كاشيم فعلا بيوافق وبيروح على المكان، وبيعرف تايتشي انه هيستعمل اداه سحريه عشان يخلي قوتهم هما الاتنين متساويه، وبيقول ان اللي هيفرق بينهم دلوقتي هو العمل الجاد والتدريبات، وبيقعد يحكي قد ايه هو كان بيتعب في التدريبات لحد ما جه تايتشي الموهوب بالفطره ودمر له كل حاجه. وفي الوقت ده بيبداوا القتال، كاشيم بيفعل الاداه وبتقلل من قوه بطلنا، وفعلا القتال بيبدا. تايتشي بيهجم بالسحر وبالسيف وكاشيم مش بيهدى وبيضرب هو كمان، وضربه من هنا على ضربه من هناك والاتنين قوتهم متساويه تقريبا، وفضلوا على الحال ده وقت طويل لحد ما الاتنين تعبوا وبيقرروا ينهوا القتال من الضربه دي. كاشيم بيفعل تعويذه سحريه قويه، والمشكله ان بطلنا خلاص قوته خلصت واتصاب اصابات كتير، فبيفكر في حل عشان يصد الضرب، وبيجيله فكره انه يركز الطاقه في السيف بتاعه وفعلا بينفذها وبوم بيهبد الواد في الحيط وبيوقف الهجوم كمان. كاشيم بيقول له انه خلاص خسر ويقدر دلوقتي تايتشي يدمر الاداه السحريه دي ويسترجع قوته، ولكن فجاه الاداه بيطلع منها كيان غريب ومظلم. بطلنا بيحاول يهجم عليه ولكن الكيان ده شفاف وبيهجم على تايتشي بكل غباء. كاشيم بيكون قاعد مصدوم هو كمان، وفجاه الوحش بيكون هيهجم هجوم ساحق على بطلنا وهيقضي عليه، ولكن في اخر لحظه بتوصل الساحره واللي بنعرف اخيرا ان اسمها غرامي. البت بتتصدى للضربه وكاشيم بيعرفها انها لازم تدمر الاداه بسرعه، وبيهجم هو على الوحش عشان يشتته، وفعلا البت بتكسر الاداه بس الصدمه الوحش لسه موجود. تايتشي بترجع له قوته وبتجيله فكره حلوه وهي انه يضغط قوه الرياح في السيف ويهجم على الوحش، وفعلا بيعمل كده والوحش بيموت. بيشكر غرامي على انقاذها بس البت بتتكبر شويه. في اللحظه دي بطلنا بيدي دواء لكاشيم، غرامي بتقول له ما تحرقش دمه اكتر من كده لانه في كل الاحوال متضايق جدا وندمان جدا على انه استخف بمجهودك. والقتال ده كله اكد له ان الفرق مش في الموهبه وبس بل في العمل الجاد، وبتقول له كمان ان كاشيم بيحب الاشخاص اللي بيعملوا بجد. وفي الوقت ده كاشيم بيتحرج جدا وبيحاول يخليها تسكت، فتايتشي بيقول ان كل ده بفضل ان كان عنده معلمه كويسه جدا. وبعدها الاتنين دول بيمشوا من المكان وهم فرحانين جدا، ويبدو ان علاقتهم مع تايتشي اتحسنت اكتر. ولكن فجاه تايتشي وهو راجع في الطريق بيسمع صوت غريب، ولما بيسال صاحب المحل بيعرفه ان جيش دور اعلنوا الحرب على ملك جليمار، ويبدو ان الحرب الاخيره خلاص هتبدا. وعلى الجنب التاني بتشوف كاردو وهو البنت دي واللي يبدو انها سبب كل المصايب اللي بتحصل دي، وبيبلغها بكل حاجه حصلت وبتقول له انهم لازم يجهزوا للمرحله الاخيره من خطتهم. وحابب اقول لك يا صاحبي ان الاحداث بتولع نار، فلو انت متحمس زيي انزل وحط لايك ويلا بينا نكمل. وتاني يوم الجيشين بيستعدوا للحرب الاخيره، الحرب الحاسمه اللي هتحدد مصير البلاد. وبعد كده بنشوف دور وهو بيعلن بدايه الحرب ومعاه المساعد بتاعه انف واللي باين انه ناوي على نيه سودا. وفي نفس الوقت كان الملك جليمار بيعلن الحرب وبدا يشجع الجنود واللي تشجعوا فعلا، وفي اللحظه دي الحرب بتبدا والجيشين بيهجموا على بعض. بعدها بيبدا الالتحام والجيشين بيبداوا يقتلوا في بعض. تايتشي بيقول في نفسه مين كان يتخيل انهم يشاركوا في حرب حقيقيه بعد ما كانوا مجرد طلاب ثانويه وعايشين حياه ممله. بيقرر انه يهاجم هو كمان وبيستعمل قوته وبوم بينط وبيوصل عند مخيم العدو بقفزه واحده بس. طبعا الاعداء واقفين مصدومين جدا مش عارفين يعملوا ايه. تايتشي بيهجم عليهم بسرعه كبيره. في نفس الوقت كان كارد بيوصل كل حاجه للرئيسه بتاعته. نرجع بقى للحرب وبنشوف رين وهي نازله طحن في الجنود ومحدش قادر عليها، وفجاه بتيجي البنت دي وبتقول لها انها مش لاقيه خصم قوي، وبالمناسبه اسمها صوره وهي من الرتبه الف وهي رتبه اعلى من رين بمراحل، ويبدو انها قويه جدا وعلى طول بتهجم على رين. وفي الجنب التاني بنشوف ميورا وهي بتقاتل وبيجي عليها عيل باين عليه بلد ورخم جدا وبيقول لها ان مكانها مش في الحرب وان مكانها الاساسي في المطبخ. البت بتتعصب وبتقول له شيء ما يخصكش وبتهجم عليه بسرعه شديده. وفي الناحيه التانيه كانت ليميا بتقاتل الجنود وقدرت تقيدهم وبتقول انها مش هتقتلهم، ولكن فجاه السلاح بتاعها بيتجمد وبيظهر الساحر ده واللي بالمناسبه اسمه روك. ليميا بتقدر
وبتقدر تفك سلاحها وبتفك الجنود كمان، وبتطلب منهم يمشوا عشان ما يتأذوش، وبيبدأ القتال ما بينهم. وفي نفس الوقت كان بطلنا تايتشي وصل عند دور، واول لما بيدخل الجنود بيخافوا منه جدا، فدور بيطلب منهم يسيبوه يتكلم معاه. تايتشي بيعرف الملك انه جاي هنا عشان يتفاوض للسلام، وده لان جليمار ودور هما الاثنين عاوزين سعادة الشعب، في نفس الوقت هما الاثنين مخلين الشعب يقتلوا في بعضيهم، فالموضوع مش منطقي يعني. تايتشي بيقول ان الحرب دي لازم ما تستمرش عشان الدم ما يزيدش. انفي بيحاول يمنع تايتشي من الكلام، ولكن دور بيوقفه. تايتشي بيكمل كلامه وبيعرف دور انه يقدر ياخده دلوقتي بكل سهوله للملك جليمار، بس هو حب طريق السلام. دور بيفكر كده وبيبان انه موافق، بس فجاه انفي بيطلع من جسمه قوه شيطانيه وبتطلع بره الخيمه وبتسيطر على الجنود. نرجع تاني لليميا واللي كانت بتواجه الساحر، ضربه من هنا على ضربه من هناك والاتنين تعبوا جدا، بس فجاه ليميا بتديله ضربه جديده وهي لسه مخترعها حالا، وبتقدر انها تسيبه اصابه شديده، وبعدها بترمي عليه كره نار كبيره ويبدو انه خلاص مات. اما ميورا بقى فكانت بدات هجوم على الواد السخيف ده، واللي اول لما عرف ان صاحبه الساحر مات ما اتضايقش خالص وقال مجرد حشره ومات مش مهم. الكلام ده بيعصب ميورا جامد، وبوم بتهجم عليه بكل غباء. الواد بيتصدر الضربه وفجاه بيلاقي ميورا فوقيه وبتنزل عليه وبتقطع له رقبته، وبكده يكون خلاص مات. نرجع بقى لتايتشي اللي كان بيكلم دور، وفجاه دور بيقول له انا برفض عرضك. ريال بتتعصب لانهم تعبوا جدا عقبال ما خدوا الموافقه انهم يعرضوا السلام، فدور بيقول لبطلنا لو كنت في صفي لكان الامر مختلف، وبيقول لتايتشي عنده سؤال اخير، ما دام انت الاقوى ليه ما تبقاش الملك؟ تايتشي بيقول لان ببساطه انك تكون الملك دي مسؤوليه كبيره، ولو انا عينت نفسي الملك وخلاص الشعب هيعاني، وبيني وبينك انا مش فاضل الوش ده. دور بيسمع الكلام ده وبيضحك جامد، وبيأكد لتايتشي انه لسه رافض العرض عشان هو مش هيضيع كل حاجه هو عملها في حياته، وده لانه من ساعه ما اتولد وهو بيسعى يحسن وضع المملكه دي. وفي وسط الكلام ده بنلاقي الجنود اللي انفا حط عليهم السحر بيقوموا رغم انهم ميتين ومحدش فاهم اي حاجه. على الجنب التاني كانت ريم بتواجه سورا ومش قادره تواجهها، وده لانها ساحره وبتعتمد على السحر، اما سورا فهي بتعتمد على المهارات القتاليه بشكل كبير، ومع ذلك ريم بتكمل القتال وبتعافر عشان تفوز. سورا بتهجم عليها بسرعه بس ريم بتتفاداها، فسورا بتهجم بسحر النار وبتقدر تجرح ريم، وفي نفس الوقت ريم بتستعمل سحر امطار النار وبتقدر تدمر جسم سورا. مع ذلك البت مش بتستسلم وبتقرر تقوم تكمل القتال، ولكن فجاه بيلاحظوا ان الجنود الميتين بيقوموا من تاني، فبيقربوا من بعض وبيفكروا يعملوا ايه. وفي نفس الوقت بنشوف تايتشي من تاني وانف بيكون خلاص فعل السحر، وبدا يقول لدرو انت فاكرني عبيط ولا ايه؟ انت فاكرني اني هسمع افكارك الساذجه دي؟ ده كان مجرد خلاف بسيط بينك وبين اخوك، ولكن بشويه كلام مني الخلاف ده اتحول لحرب. انا صح اشتغلت عندك فتره كبيره، ولكن في الحقيقه انا شغال تحت امره الامراه الاقوى في العالم اللي مسيطره على موازين العالم واللي هي متحكمه في كل حاجه. طبعا الاتنين بيكونوا واقفين مصدومين ومش فاهمين اي حاجه. انف بيكمل كلامه وبيقول ان السحر ده هو احد انواع السحر المحرم واللي يقدر يحول الجنود الاحياء لوحوش بتقتل وبس. دور بيقول له ليه عملت كده؟ انف بيعرفوا ان عمل كده بطلب من الامراه الاقوى، وبيقول انه مش مهتم بمستقبل البلاد دي، وبيطلب من الجنود ينطلقوا ويقتلوا في الناس. والصدمه انه انفعل تعويذه حوالين العاصمه كلها، ويعني من الاخر كده جنوده عددهم كبير جدا، وده لان عدد القتلى في المعركه كان عالي عشان كده جنوده هيزيد. تايتشي بيطلع بره مع دور وبيقاتلوا في الجنود، وفجاه انف بيقول انه خلاص جه الوقت اللي هيقدم فيه حياته للست دي، وبوم بيتحول لغبار ولا كانه كان موجود اصلا. ننتقل بقى لليميا واللي كانت بتعرف ميورا ان قبل 200 سنه كان في معركه اسمها معركه الدم ومات فيها اكتر من 700,000 شخص، لان ساعتها الجنود حصلت لهم حاجه غريبه واتجننوا وبقى يقتلوا في اصحابهم وفي المدنيين وفي اي حد بيجي قدامهم، ودي كانت اسوأ معركه عرفتها البشريه. وحاليا اللي حصل من 200 سنه بيرجع يحصل من تاني، ولكن المره دي الجنود الاحياء والاموات بيتحولوا، والمشكله ان اللي بيحصل ده مش بينتمي لاي نوع من السحر، بل هو سحر ظلامي من انشاء كيان مظلم، وعشان الناس دي ترجع لطبيعتها لازم يتم القضاء على الكائن ده.